السلام عليكم البنات، اهلا وسهلا خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم على خير؟ فيديو جديد او روتين جديد. اش غنقول لكم اخواتاتي، غبرت عليكم، غير سمحوا لي والله ما الخاطري. ان شاء الله غادي نشرح لكم كلشي في هذا الفيديو هذا وغادي تعذروني فعلا البنات، والله القسم الا حتى انا تعصبت، بغيت نحط الفيديو مصور وما تحطش. واش غنقول لكم، لا اله الا الله محمد رسول الله، والله العظيم الا شي حوايج كيجيوك فوق الجهد ما كتلقايش كيفاش الحل، والله العظيم. الله يصاوب وصافي. اول حاجة الغزالات ديالي غادي نقول لكم عواشركم مبروكه، ان شاء الله يدخل عليكم رمضان بالصحة والسلامة والرزيق، واي حاجة كتمناوها يا ربي. اللي كتمنى شي حاجة وكتسعى شي حاجة في الخير وشي حاجة ديال الحلال اللي زوينة، الله يسهل عليها ويفرحها يا ربي. المهم الغزالات انا غادي نبان لكم ال séjour هازاه، المهم وقفتو شطبت تحت منه داكشي وصافي، خليتو كيتشمش هكا، حليت الشرجم خليتو كيضرب فيه البرد، قلت خليه شوية عاد نردو بلاصتو. دزت البنات من بعد ما جمعت الفطور، الطبلة ديال الفطور ضربتها بواحد الشطابه كيف قلت لكم وصافي. بقات لي غير الغبرة، هاد الحيط هذا راكم عارفين مع ملصقه فيه رخامه كحلة، دغيا دغيا كتولي بيضة بالغبره، يعني ضروري خصها تمسح صافي. وداك الروتور ديال الويفي هذاك القران حتى هو حاطاه تما، يعني ضروري كندوز هكا زويف نقي باش كتحيد ديك الغبرة وصافي. المهم الغزالات ودخلت للكوزينه، الصراحة غادي تبان لكم الكوزينة ما مقاداش، وانما هي راها الصراحة ما فيهاش بزاف ديال الحوايج. هنا غادي نحيد الشبكة بعدا، نحيد منها هذاك الماعن اللي بايتين فيها باش نغسل هادو اللي غادي يبانوا لكم هنايا في لافابو، يعني ماشي بزاف. المهم غادي نغسلهم نحيدهم عليا حتى هما باش ندوز البنات للثلاجه، حيت الثلاجة اليوم درت لها واحد التنظيف اللي عميق. المهم مسحتها هكا، راكم عارفين ان الثلاجة كنمسحها غير بالماء والخل اللي déjà صاوبتو معاكم. الغداء رانا déjà ناصباه، رانا هنايا قريبا نطفي عليه، حليت الكوكوط طليت عليها يعني بانت لي قريبه. كنحاول البنات ما امكن انني الغدا نصبو بكري، ندير داكشي اللي غادي ندير بكري باش راكم عارفين باش ملي كنبقى ملهيه مع الخدمة اولا مع شي حاجة في الدار اولا شي قنت مثلا غادا نخمل شي بلاصة ولا نقاد شي بلاصة، كنكون مرتاحة من جهة الغدا. déjà مفكرة شنو غندير بالليل. رقدت اللوبيا البنات، كان جاب راجلي شوية ديال القطنيه اللوبيا والعدس وداكشي. المهم قسمتها هكا الميكات، داكشي اللي غنحتاج خليته ورقدته اللي غادا نطيبو، وداكشي الاخر فسكتو يعني حتى اليوم. وعاد الصباح رانا داك الشبكة نيت كنت دايرة فيها، يعني درتو في الميكات ودرتو في ال congélateur حتى نحتاجو صافي. الغزالات ديالي هادو المعينات اللي ناشفين اللي بايتين هكا موصولين غادا نديرهم في المجر نقادهم، كل حاجة تشد بلاصتها كيف قلت لكم. باش نخوي لافابو غادا نغسل هذوك المعينات اللي في لافابو دابا نحيدهم باش يبقى ليا فين نحط هذوك العيبات ديال الثلاجة، يعني دوك الطاجيرات ديال الثلاجة المجار داكشي كامل غادا نحيدو ان شاء الله يتغسل. ومهم الغزالات ديالي كنتمنى تقبلوا على الفيديو ديال اليوم، وما تنساونيش من الدعم ديالكم، لايكاتكم ليا والكومونتيرات ديالكم اللي كيشجعوني. ماشي الخاطر البنات انني كنغبر، كيف قلت لكم الفيديو راه مصور، يمكن اليوم 4 ايام، ممكن اليوم 4 ايام باش صورتو مونطيتو شي 3 المرات اولا 4 اللي غنقول لكم. كندير هكا الصوت، كنصاوب الفيديو، كنقادو، وكانوا فيه بزاف ديال الحوايج اخرين نقصتهم. ما بغاش البنات التليفون نهائيا، لدرجة انني كن désinstaller الواتساب، ن désinstaller ستوديو يوتيوب، ن désinstaller كاع les applications اللي عندي. ومع العلم ان هاد التليفون هذا اللي مخليه انا هكا كنصور به، والله العظيم الا حتى من تصاوري وتصاور بنتي وداكشي كنحيدهم منه، كنخويهم في تليفون اخر اولا عند راجلي باش كنبقى يعني نستافد من التليفون، نخليه غير التصوير. ويا ربي يا ربي غير يعاونني والله العظيم. فيديو ديال 10 دقائق ما بغاش يتهز ليا، تقاتلت مع هاد 4 ايام هادي، وانا كل نهار كندير المونتاج 3 المرات 4 والو ما بغاش البنات. دابا حاليا نيت راه كنهضر كندير معكم المونتاج وكنقول في يد الله، ما عرفتش واش غادي يتحط هاد الفيديو ولا ما غاديش يتحط. كيف قلت لكم التليفون خاوي، مسحت منه كلشي، الدواصه يعني تندخل ليه الاعماق تنمسحو، ما كنخلي فيه حتى شي حاجة والله العظيم. الا شي حوايج كنكون باغاهم وخاصهم يبقاو عندي في التليفون وكنحيدهم، ما كنكون مضطرة، ما عنديش كيفاش ندير. الله يجيب الرزق البنات ليا وليكم وللجميع ان شاء الله. ما كره الصراحة ناخذ شي تليفون ونتهنى، يكون كيهز مزيان. هذا واخا كيعجبني يعني ال système ديالو زوين في الخدمة وكل شيء، الله يعمرها دار، ولكن الخايبة فيه هو stockage، يعني ما فيهش بلاصة carte mémoire وهو ما كيهز والو، واخا كتخويه كيقول لك راه عامر مالو الله اعلم، ما عرفتش مناش. المهم البنات كنتمنى يا ربي يرزقني وندير ان شاء الله شي تليفون هكا نخليه غير التصوير. نصور الفيديو قد ما بغيت، نطولو ولا نقصرو، يعني كيبقى لك انت الاختيار. دابا انا مجبرة انني ندير فيديو فيه 8 دقائق او هكا باش يلاه يهزوا ليا التليفون. الحمد لله البنات على كل حال. صراحة تعصبت هاد الايام ما نكذبش عليكم، حيت لقيت راسي انا خاصني نحط هذا الفيديو هذا باش نشارك معكم حاجة اخرى. يعني بزاف ديال الحوايج كيدوزوا دابا في هاد الايام هادو ما عنديش كيفاش ندير نصورهم. يعني الا زدت صورت وخليت يعني هاد الفيديو هذا وزدت صورت عليه راه ما يمكنش، يعني هو بوحدو فيه غير داكشي قليل وما ما كافيش التليفون. وما فهمتش ولا ما عرفتش الصراحة الحل اللي غندير، ولا ما عرفت. الله يجيب الرزق كيف قلت لكم ليا وليكم وللجميع ان شاء الله. كنتمنى البنات الا شفتوا هذا الفيديو ما تبخلوش عليا بلايكاتكم، تشجيعاتكم ليا، واخا تشجعوني غير شوية ولا العظيم يحيد غير هذا الاحباط اللي كيدير ليا التليفون هذا. راه بعض المرات كيجيك الاحباط، كيجيك الخمول في طريق شي حوايج اللي هما كيهرسوك والله. يعني كتكوني باغا ديري الحاجة، باغا تكملي فيها، ولكن كتهرسي من شي جواي اخرين. الحمد لله والشكر لله هادشي اللي كاين. هنا البنات شفتوا الثلاجة كيفاش كانت مربشه، روينه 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 فيها. هاد الايام هادي كاين غير حط جيبوا حط جيبوا حط، ما نكذبش عليكم. قلت لكم بعد المرات كيجيك الخمول، كيجيك الاحباط، واخا كتنوضي تشقاي، واخا كطيبي ما تاكلي، واخا بزاف ديال الحوايج، وانما ديك الطاقة اللي كتكون لداخل كتكون ما كايناش، ما عرفتش مناش. المهم بزاف ديال البنات الصراحة اللي هاد الايام هادو عاشوا نفس الحالة. هنا البنات دزت من بعد ما مسحت كيف قلت لكم داك البخاخ، كندير فيه دائما الماء والخل، كنمسح به الثلاجة، كنمسح به داك السخان ديال الماء، يعني اي حاجة هكا. بغيت غير ندوز عليها نقيها، راه كينقي الصراحة زوين حسن. انا كيف قلت لكم من نهار خديت الثلاجة ما عمرني مسحتها بجافيل نهائيا. ودزت لهاد الزبدة هادي راها يومين، كانت يعني قبل ما نصور معكم فيديو كانت محطوطة عندي شي يومين وثلاث ايام، كنستعمل منها غير هكاك. عجزت انني نقطعها ونديرها في الطاسه. اليوم صافي نط ملي نط الثلاجة قلت لكم جبت منها العجب، يعني كلشي قاديته. غادا نقسمها البنات من النص، النص غادا نديرو في هاد البواطه هادي. انا déjà غسلتها بالليل باش تصبح ليا مستقطره وناشفه باش ندير فيها هكا الزبدة. النص درتو هكا خليتها في الثلاجة لتحت، والنص خليته في ميكتو ودرتو البنات في ال congélateur باش يبقى ليا هكا حتى النهار نبغيه. هذه البنات زبيده بلديه كيجيبها لينا واحد السيد من العروبية، هكا كياخذها من عنده راجلي هي واللبن والحليب. راه déjà كنشاركهم ديما، كنشاركهم معكم ملي كيكونوا عندي. الصراحة كان زعما كناخذوا من عنده وحنايا كناكلوا شي حاجة اللي تايقين فيها وزوينه. المهم الغزالات ديالي هنا الغديوه ديالنا راها كانطابت كيف قلت لكم. ملي كتكوني دايرة programme وكتنوضي بحال دابا انا اللوبيا كانت مفزكه عندي وداكشي، يعني جاتني ساهله. واخا البنات ما شاركتهاش معكم في الطياب، ولكن كتجي خطيرة خطيرة. كنتمنى ان شاء الله شي نهار نشاركها معكم بالتفاصيل وتجربوها وتردوا عليا. وصافي الغزالات ديالي غادا نكون ساليت معكم الفيديو ديال هذا النهار. واخا ما كنسخاش بكم، ولكن راكم عارفين دعوا معايا البنات، ربي يسهل وان شاء الله نشري شي تليفون اللي يكون كيساعدني حتى في الخدمة بزاف ديال الحوايج.